صابلي بنين وهشوش بمعجون ال fraise، آخر وصفة لحلو العيد. تابعوا الفيديو للآخر باش تعرفوا تفاصيل الوصفة. للمعجون حطينا 3 كيلات fraise على كيلة سكر، خليناهم يطيبوا على نار هادية وكل مرة نحيوهم الكشكوشة. كل معجون يبدا يشد روحه نزيدوه 10 قارص ونرحيوه كي يطيب وهو سخون باش نتحصلوا على texture lisse. العجينة السابلي حقينا 200 غرام زبدة بحرارة الغرفة، 120 غرام سكر محور، 2 عظمات وفانيليا. بعد ما حركناهم بالباهي زدناهم 50 غرام نشاء، مغرفة صغيرة خميرة مرطبات، رشة ملح، 450 غرام فرينة مغربلة، ونلمو كل شيء من غير ما نعجنوه. وبعد ما خلينا العجينة ترتاح نص ساعة في الثلاجة، شكلناها بالقوالب اللي عندنا وحطيناها تطيب في ال four على درجة حرارة 170 درجة لمدة 10 دقائق تقريبا. وبعد زينا كعبات السابلي برشا طرق مختلفة وصحة وبالشفاء. إن شاء الله تكون عجبتكم وصفتنا لليوم، وإن شاء الله عيدكم مبروك.